السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من بعض التوقعات الخطيرة والتي تحدث في عالمنا هذه الأيام مع توقعات مايا صبحي. هو البوابات النجمية فعلا موجود طريقة تشغيلها في القرآن الكريم؟ وهل إن ماسك فعلا قال إنه هيستخدم آيات محددة في فتح واحدة من أعظم البوابات النجمية في بلد عربي لبعث إله العالم الجديد؟ طب اسمع معايا كده، في حاجة اسمها بوابات نجمية في القرآن نفسه. في طرق الفتح بوابات نجمية صالحة. من الظاهر كده إن الموضوع طلع أكبر مما كنا نتخيل. البوابات النجمية هي الهدف القادم لماسك حاكم الأرض والسماء وحتى الفضاء حاليا. يعني الراجل بعد ما كان بيقول مجرد كلام مرسل لأول مرة حدد طريقة فتح البوابات النجمية. أنا عايز أقول لك إن مجرد فتح البوابات النجمية دي زي ما بيقول ماسك مهما كان مكانها في العالم أو حتى في بلادنا العربية، فده معناه استنفاذ طاقة المكان ده بشكل شبه كامل وتبخر مساحة تقدر بآلاف الكيلومترات حوالين مكان البوابة للعدم، وكل ده في لمح البصر. وعايز أقول لك إن الكلام ده مش مجرد فرضية ولا نظرية، بالحقيقة علمية بنسبة 100%. للأسف هو ده الهدف. لكن السؤال الأهم حاليا، يا ترى أي من البوابات النجمية هي اللي استخدمها ماسك؟ يعني أي من الدول العربية اللي عليها العين حاليا؟ أنا عايز أقول لك إنك دلوقتي حالا لو كنت موجود في مصر أو الجزائر أو ليبيا أو في المغرب، في شمال أفريقيا أو العراق والكويت والمملكة العربية السعودية واليمن وعمان في الخليج العربي، فأنت دلوقتي عايش أيضا على أرض بتمتلك بوابة نجمية من غير حتى ما تعرف. والأغرب إنك مستحيل تقدر تزورها تحت أي ظرف كان. وده اللي هنشوفه النهاردة أو هتشوفه النهاردة في مشاهد حرفية لم ولن تخطر لك على قلب بشر، ولن تتخيل أن ماسك قال بالحرف الواحد إن الحضارة المصرية الفرعونية كانت بتستخدم البوابات النجمية، لدرجة إنه قال إن الملك الفرعوني أمحتب كان بيستخدم بوابة نجمية موجودة في مصر عشان يقدر يحصل منها على أكبر قدر من التطور العلمي والتكنولوجي وقتها. والأغرب إن كلامه عليه دليل كبير، لأن الرسمة دي بتأكد بالفعل إن أم حتب أساسا كان بينحت شكل الغواصة والطيارة الهليكوبتر وحتى الأطباق الطائرة في المشهد اللي احنا هنشوفه، مع العلم إن المنحوت ده عمره 7000 سنة. يعني سنة العالم حوالينا بيتغير لشكل غريب بقرارات وتصريحات مريبة من قادة في مراكز رهيبة على مستوى العالم، لدرجة إن كثير من العلماء بيأكد إن الباقي أقل بكثير من اللي فات، وإن القادم أكثر رعبا وغموضا مما تتخيل. حضر نفسك لحلقة من العيار الثقيل. بس في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. العالم حوالينا بيحصل فيه حاجات غريبة جدا وحتى العلم نفسه مش لاقي لها أي تفسير. زي مثلا عدد كبير من الناس على مر الزمان والموثق بالأدلة والصور والفيديوهات، لكن برضو ليه نروح بعيد؟ واحدة زي الدكتورة مايا اللي ظهرت فجأة في 14 حلقة كاملة اتكلمت فيهم عن كل اللي بيحصل في العالم حاليا، لكنها اختفت فجأة من غير أي أثر. لكن الأغرب إن في الحلقة الأخيرة من ال14 حلقة اللي تم عرضهم اتكلمت عن البوابات النجمية، واللي حاليا قرر ماسك إن هو يستخدمها، بل ويشغلها ويفتحها باستخدام بعض الآيات القرآنية. وطبعا ده يعتبر شيء غريب جدا، لكن اللي هنعرفه بالتفاصيل خلال اللحظات. لكن في البداية لازم نعرف إن كل البوابات النجمية اللي موجودة على الأرض حاليا وحتى اللي في بلادنا العربية واللي هتشوفها حالا هي مش تصميم ولا بناء أيضا إطلاقا، بل كل الآثار والحضارات القديمة بتأكد إنها من بناء حضارات أكثر تطورا من البشر زارت الأرض من قديم الزمان. فالبوابات تقدر تنتقل من مكان لمكان أو من زمان لزمان، وكل ده
في لمح البصر مهما كانت بعيدة عن بعض. والبوابات النجمية دي بتنقسم لنوعين. النوع الأول هو بوابات كونية ترتبط بين الأرض وأماكن بعيدة جدا في الكون زي الكواكب. أما النوع الثاني من البوابات النجمية هي البوابات النجمية الأرضية للتنقل في أي مكان على مستوى العالم في لمح البصر. وبالتالي فالبوابات اللي هيستخدمها ماسك بالفعل هي النوع الأول من البوابات النجمية، وساعتها هيكون كلامه صح فعلا بقدوم كائن خارق من خارج عالمنا، أو زي ما سماه بإله العالم الجديد. لكن الأغرب إن الكلام ده منطقي ومثبت علميا وبالدليل، لأن طبقا لنظرية أينشتاين أيضا هي اللي بالضبط نفس البوابة اللي كان بيفتحها هايمدال في فيلم ثور علشان يقدر ينقل صور من الأشجار لكوكب الأرض. فمثلا بيعتمد على نظرية مهمة لأينشتاين، واللي بتقول إن البوابات النجمية حقيقية تماما، واسمها العلمي هي الثقوب الدودية، وبتتكون وقت ما يحصل اختلال عملاق في نسيج الزمان، وبالتالي بينتج ممر. لكن علشان يتكون الممر ده ويستقر، فهنا بقى مربط الفرس، لأن ماسك قال أكتر من مرة إنه عايز يستخدم طاقة الهرم الأكبر في مصر عشان يقدر يفتح البوابات النجمية. كونوا متأكدين إن الهرم الأكبر ده بالفعل وراه سر خطير، هو مفتاح البوابة النجمية اللي موجودة تحت رأس تمثال أبو الهول في مصر. وبالتالي لو نجح ماسك في من هو محاولة، فهو يحتاج لثواني قليلة من الطاقة المستمرة والمنطلق من الهرم الأكبر عشان يسمح بمرور الكائن الخارق اللي سماه إله العالم الجديد للأرض. ومن هنا هتبدأ الأحداث تزيد في الغرابة والغموض، لأن العلماء اللي مع ماسك حاليا باستخدام الأقمار الصناعية اللي بيوصل عددها ل 6000 قمر صناعي بالفعل نجحوا في تحديد مكان البوابات النجمية على الأرض بالكامل. والغريب إنهم اكتشفوا تطابق البصمة الطاقية للهرم الأكبر في مصر مع مثلث برمودا، بالإضافة لمعلم ستون هينج والبوابة النجمية العظمى في العراق. بل وأكدوا إن الأماكن دي بتحوي البوابات النجمية اللي هيستخدمها ماسك في جلب الكائن الخارق ده من وعالم مختلف تماما عن الأرض، وفي وقت أقرب مما كنا نتخيل. لكن الغريب إن الحضارات القديمة أكدت الكلام ده برضو تماما، بل واستخدمت البوابات النجمية بالفعل أكثر من مرة. فمكان البوابة الأولى والأقوى في العالم هو مصر، وتحديدا أهرامات أبو سير، ودي أهرامات صغيرة مخفية حوالين الأهرامات الثلاثة الكبرى. علماء الآثار المختصين في التاريخ الفرعوني أكدوا بالفعل أن المكان ده يعتبر أقدم مكان لموقع بوابة نجمية في العالم. والغريب أن العلماء لما بدأوا في دراسة المكان بدقة اكتشفوا وجود منصة مصنوعة من حجر المرمر، وطبقا للمخطوطات الفرعونية القديمة قال المنصة دي كانت هي مفتاح البوابة النجمية. أما البوابة النجمية الثانية فمكانها مدينة أبيدوس المصرية، وعايز أقول لك إن هي دي اللي قلبت العالم حاليا. علماء الآثار اكتشفوا داخل معبد سيتي واحدة من أقدم وأعظم اللوحات الهيروغليفية الغريبة، لأن كان مرسوم فيها غواصات وطيارات هليكوبتر بالإضافة لأطباق طائرة. وده اللي أكد للعلماء إن البوابة النجمية في مدينة أبيدوس هي بوابة زمنية للمستقبل، وإن هي نفس البوابة اللي استخدمها الملك أمنحتب لتحقيق أعلى درجات التطور التكنولوجي وقتها، واللي حصل بالفعل. لأن مين كان هيقدر يرسم تكنولوجيا زي دي بمنتهى الدقة من سنة كاملة في الماضي، إلا أو من 7000 سنة في الماضي شافها وإحنا شفناها بالعين وبالفعل وأكتر من مرة. أما البوابة الثالثة واللي وصل خلالها زوار الكون للأرض في الماضي، وبالدليل هي بوابة العراق. فالمشهد اللي قدامك حالا واللي مرسوم على واحدة من المعابد السماوية القديمة بتعرض إله من الآلهة السماوية القديمة وقت عبوره لعالمنا من خلال بوابة بتوصل ما بين العالم الخاص بيه والأرض، وبيحط البوابة من كل أو بيحيط بالبوابة من كل اتجاه أعمدة من المية. كون الحضارة السماوية القديمة كانت بتستخدم طاقة المية في فتح البوابات النجمية. أما اللي قدامك حالا فهو مش مجرد عمل فني عادي، بل هي مخطوطة سماوية فائقة الأهمية والسرية باسم نينورتا. فالعلماء لاحظوا حاجة غريبة جدا، كان لابس في إيده ساعة،
ساعة يد حديثة. والغريب إن العلماء بيأكدوا إن الشخص ده هو بالفعل مسافر من عصرنا الحالي ورجع للماضي، واللي تم باستخدام واحدة من أعظم البوابات النجمية الزمنية واللي كانت موجودة وشغالة بالفعل في عصر الحضارة السماوية القديمة. أما البوابات النجمية الأغرب تمامًا واللي حتى هذه اللحظة بتمثل لغز غريب للعلماء، فهي موجودة في البلاد العربية. البوابة التانية في اليمن على سواحل البحر الأحمر. لكن اللغز الغريب في البوابتين دول إن هم بيعتبروا البوابات الوحيدة في العالم اللي مش موجود قريب منهم أي أهرامات إطلاقًا لتوليد الطاقة الكافية لفتحهم وتشغيلهم. يعني مثلًا البوابات النجمية في مصر موجود جنبها الأهرامات ال3. بوابة العراق النجمية موجود فوقها قمة هرم مكون من سلالم عملاقة متشابهة تماما للهرم الأكبر في مصر. وحتى البوابة اللي موجودة في مثلث برمودا فبرضه موجود فوقها الأهرامات الكريستالية في أعماق المحيط. وعلشان كده بيعتقد العلماء إن بوابة اليمن والجزائر بيتم تشغيلهم بطريقة مختلفة تماما، وإن وراهم سر كبير وأعظم مما كنا نتخيل. طب هل البوابات النجمية دي موجودة بس في البلاد العربية في الواقع؟ لا، لأن اللي هتشوفه حاليا لن يخطر لك على قلب بشر. فبالرغم من أن أقدم وأهم البوابات النجمية بالفعل موجودة في بلادنا العربية، إلا أن البوابات النجمية منتشرة على مستوى العالم. فمثلا في سريلانكا وتحديدا في منطقة راماس، واللي بالصدفة اكتشف العلماء رسمة عملاقة بتمثل خريطة نجمية متشابهة تماما في نفس الرموز لبعض البوابات النجمية في بلادنا العربية. وده برضو بالرغم من إن الحضارة دي ما كانتش تعرف أصلًا عن وجود أي بشر في قارة أفريقيا وقتها. وده اللي خلّى العلماء يؤكدوا فعلًا إن الرموز الغريبة دي هي شفرات لفتح وتشغيل بوابة نجمية كانت بتظهر في المكان ده تحديدًا. والغريب إن حواليها برضه أهرامات لتوفير القدر الكافي من الطاقة لتشغيلها. لكن أحب أقول لك إن كل اللي سمعته ده لا يمثل 1% من غرابة اللي هتسمعه حالًا. لأن في أمريكا الجنوبية وتحديدًا في بيرو في واحدة من أعظم الحضارات القديمة حضارة ألانكا، اكتشف العلماء معبر أو بوابة لعالم آخر. البوابة دي سماها القدماء باسم بوابة الآلهة، اللي تم اكتشافها سنة 1966 بالصدفة من مرشد سياحي اسمه جوزيه ماماني. البوابة عبارة عن مجسم حجري عملاق محفور في جبال هايو ماركا، ارتفاعها بيوصل ل7 متر وعرضه 7 متر. لكن الغريب إن بداخل البوابة العملاقة دي موجود باب صغير محفور بمنتهى الدقة بيأكد إن حضارة ألانكا إن الباب الكبير للآلهة والباب الصغير للبشر للتنقل ما بين العوالم المختلفة من وإلى الأرض. لأن في واحدة من الأحداث العظيمة في حضارة ألانكا في القرن ال16 لما وصل المستكشفين الأسبان لبيرو وبدأوا يجمعوا ثروات ألانكا، وقبل ما يوصل الأسبان للمنطقة اللي كان فيها البوابة النجمية، حس ساعتها راهب من ألانكا اسمه أمارو مارو إنهم بيقربوا بالفعل. ساعتها قدر إنه يفتح البوابة النجمية اللي محفورة في الجبل باستخدام مفتاح من الذهب شبه القرص معروف في حضارة ألانكا باسم مفتاح آلهة الأشعة السبعة. وطبعا هنا بقى حصلت حاجة غريبة جدا، لأن بمجرد ما تم وضع المفتاح الذهب في الباب الحجري اتحول الحجر لنور جميل أزرق لامع جدا. ساعتها مر الراهب من داخل النور أو الباب، وساعتها اتقفلت البوابة وراه وتحولت لحجر من جديد. لكن الأغرب واللي حير العلماء والمستكشفين وحتى المشككين في وجود البوابات النجمية من الأساس هو إن الباب فعلا بيمتلك ميكانيزم على شكل قرص، وأي مكان وأي طبعا في مكان للمفتاح بيتم وضعه لتحريك شيء ما وفتح البوابة الصخرية. غريب. طيب ترى إيه الدليل العلمي على كل ده؟ هل فعلا البوابات النجمية مثبتة علميا؟ هنا بقى عايزك تركز معايا كويس، لأن المتعة كلها تبدأ. أيضا العالم جاك كودر المتخصص في علم الفيزياء والكون قدر إن هو يكشف عن سر البوابات النجمية، كل ده بمساعدة علماء من وكالة الفضاء الأمريكية ناسا. بل وقدر بعد سنين طويلة من البحث إنه يحدد أماكن البوابات النجمية على مستوى العالم بمنتهى الدقة، لأن العالم سكودري
عرف إن الأماكن دي بتكون حقولها المغناطيسية عالية جدًا عن الطبيعي وممكن تحديدها بالأقمار الصناعية بمنتهى السهولة. أكد العالم إن في بوابات ومنافذ ما بين سطح الأرض والفضاء المحيط بالأرض، وده اللي صورته ناسا في الأقمار الصناعية وسموها بالثقوب الدودية أو الورم هولز. لكن تعالَ بقى نفكر برضه في الصندوق شوية، يا ترى إزاي الحضارة الفرعونية في مصر بعمرها اللي يقال إنه يتخطى 3000 سنة طبقًا لمخطوط التورين إنها تتفق مع حضارة المايا وبرضه مع حضارة ألانكا وألازتك في بناء نفس المجسم الهرمي، وده بالرغم من عدم لقائهم مع بعض ولا مرة ووجودهم في أزمنة مختلفة تمامًا. لكن مر الزمان. طيب إزاي الكائنات الأسطورية أو آلهة الحضارات المختلفة تقريبًا نسخة من بعض في الشكل والقدرات، زي مثلًا الإله أتوبيس في الحضارة الفرعونية القديمة اللي ظهر أيضًا في أكثر من حضارة على مستوى العالم. إزاي اتفقت الحضارات كلها على نفس التصميم ونفس الإله ونفس الصفات الخاصة بيه؟ هل فعلًا صدفة والّا أكيد صعب جدًا، والّا كان فعلًا بيتم التواصل من خلال البوابات النجمية اللي منتشرة على مستوى العالم ما بين الحضارات القديمة، وبالتالي اتفقت كل الحضارات على تصميم وبناء شكل الهرم؟ أسئلة غريبة وإجابات مريبة وأدلة عجيبة بتأكد إن علومنا الحالية ما هي إلا نقطة في بحر من علوم العالم القديم. لكن يا ترى إيه رأيك أنت في كل ده؟ مستني أعرف رأيك، تكتب لي في الكومنت. وأشكركم وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.